السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهار جديد وفيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على احسن الاحوال، بخير وعلى خير، صحيحتكم ووليداتكم والقطيع ديالكم، والناس اللي عندها الشتا مبروك عليها، والناس اللي ما عندهاش الله يجعل ربي يرحمنا ويرحم جميع المسلمين يا ربي. بالنسبه لينا حنايا هنايا يعني عير العجاج والغيام، واحد الجو يعني شويه مخربق. الله يجعل سيدي ربي يرحمنا بشويه ديال الشتا، هذا الشيء اللي كاين. بالنسبه خوتي هاد النهار غادي نشارك معكم يعني واحد المشروب اللي هو يا ما كنستغناش عليه انا في هاد الوقيته هذه ديال البرد وديال الثلجو، ملي كيكون الجو مخربق، كيكون الجو هكايا مخربق ومقلب، مره الشمس مره الغيام مره العجاج مره البرد. وهاد الوقيته هذه راه فيها كاينين اخوتي الامراض يعني دايرين. اللي عنده شي تجيج يحطيه ويقابله ويرعاه، واللي عنده شي طريطمون متبعو ديال الدواء يتبعو، اللي متبع الاعشاب حتى هما يتحرك معاهم. راه يعني الجو فيه المرض. الناس بزاف الناس اللي كيتواصلوا معايا اللي عندها الدجاج ديالها مريض في هذا الوقيته هذا. بالنسبه لي انا يا هاد الخلطه اللي غادي نصاوب معكم هذا النهار كنديرها لهم في الماء. راني انا كنت معطشه الدجاج ديالي من البارح بالليل، ما عطيتهمش الماء باش ملي نعطيها لهم يستافدوا منها ويشربوا منها مزيان قدر الامكان. وهاد الوصفه هذه كنديروها لهم 3 ايام متابعه، يعني كل نهار كنديروها لهم. هذا المش اذا عقلتوا عليه هو اللي كلا ليا الفلالس، ودابا راه خارج واحد الفلوس صغير وهو يا من الصباح هو كيتلوط معايا هنايا، وكيمشي لعند الباب ديال الفلاليس وكيبقى كيضرب براسو. ملي كنت درتهم في الدار الفوق تما كندار فيهم ما بغا. ملي شوف سبحانك الله العظيم، وراه هي ديال الجيران. كون كان ديالنا ما غاديش يدير هاد الفعله هادي. تصب تصب سبحان الله العظيم. دابا انايا عندي المشه في الدار ولكن ما كتاكليش الفلاليس. هذا كيموت على الفلاليس ماكله، كيتجنن عليهم سبحان الله. المهم اخوتي نرجعوا للموضوع ديالنا. كما قلت لكم هذه الوصفه هذه كنعطيوها لهم 3 المرات، يعني متابعه، ماشي 3 المرات في السيمانه، 3 المرات متابعه، يعني اليوم غد الغد ليه بعد الغد ليه. وهي راه المكونات ديالها بساطين، والناس اللي مربين الدجاج راه ضروري يكونوا عندهم. وكما قلت لكم يعني راه هاد الوقيته هذه راه كاينين الامراض بزاف، يعني حضيو الدجاج ديالكم. وحتى البرد انا يا هاد النهار راه هي دابا 3 ديال العشيه، 3 ديال العشيه راه يلا خرجت الدجاج. مع الصباح ما خرجتوش كاع نهائيا، علاش؟ انه كاين البرد، مع كيبات مسدود عليه سخون، وتجيو مع الصباح تحلوا عليه صافي غادي يضربوا البرد. صافي ديري كتعطي الكولوندير، يشدوه جهاز تنفسي، من الجهاز التنفسي للشخره، من الشخره غيركب الفيروس. ايوا تما كاين راه ما غاديش. ملي غادي يدخل الفيروس هذيك الساعه ما عندك ما غيدير، عير قال لك من رحم ربي. اما لا صافي الفيروس وصل للدجاج واخا ما نعرف اشنو دير. صب شوف صب ليه. وما شديت اخوتي داك الفلوس ورديته لبلاصتو حتى سخفني، والله الا حتى سخفني عاد اللي رديته لعند الفلالس. بالنسبه للفلالس انا اللي عندي دابا صافي كملوا 21 يوم، واللي داوه هما اللي داوه، وواحد 60 حبه هي اللي باقا. بالنسبه للاخوان اللي خلاو لي في واحد التعليق ولا جوج كاع كيطلبوا مني زعما الطريقه باش كنبدا بها مع الفلالس من نهار واحد حتى النهار اللي كيخرجوا من الحضانه. انا من النهار اللي كيبداو يعني عير مضاد السموم والاعشاب ما كنبداها معاهم حتى كيديروا 5 ايام ولا 6 ايام، عاد اللي كنبدا ندخل لهم الاعشاب شويه مورا شويه. وبالنسبه للماكله كنعطيهم اخوتي غير الديماراج ملي كيكملوا 21 يوم، عاد اللي كنبدا كندخل لهم يعني بشويه بشويه. ودابا هادو اللي عندي راهم كملوا 21 يوم، غادي نبدا نشارك معكم ان شاء الله اشنو كنبدا كنعطيهم. كنبقى معاهم بشويه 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 حتى كنخرج لهم العلف المركب في خطره. هذه هي الطريقه ديالي معاهم دائما. وغادي اخوتي المهم اي حاجه بغيتوها مني وكانت في الاستطاعه ديالي وكنعرف ليها، راه ما غاديش نبخل عليكم بها. وتنتم اخوتي ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم للفيديوهات، هادشي اللي كنتمنى منكم. وخليكم مع الفيديو. وبالنسبه للمقادير ديال الوصفه هما هادو اخوتي كما كتشوفوا. عندي هنايا كاس ديال الزعتر، وعندي معلقه كبيره ديال القرنفل، ها هما هي. المهم غادي نديرهم في الطنجره، وغادي ندير عليهم 2 لتر ديال الماء ونخليهم ملي تبدا الطنجره كتغلى نخليها تطبخ شي 10 دقائق، عاد اللي غادي نطفي عليها.
ملي غادي تبخ وتبرد، هذيك الساعه غادي نزيد عليها جوج ديال الليمونات الحامضين. الليمون الحامض يعني الحامض معرفتش القارص، كل واحد شنو كيقول لي. المهم كنتمنى يكون كلشي فهمني. دابا كيما شفتوا خوتي هو بدا كيغلى، كنخليه كيغلى شي 10 دقائق ما واصلاش، كنطفي عليه كنخليه حتى يبرد تماما. عاد اللي غادي نزيد عليه جوج ليمونات حامضين نعصرهم ونطلق حتى دوك القشور ونخليهم يطلقوا. عاد اللي غادي نقدموا الدجاج. وهذه هي الوصفه خوتي من بعد ما طيبتها وخليتها تبردت وعاد عصرت عليها الليمون الحامض اللي هي كتكون من الزعتر. الزعتر هو واحد الدواء فيه كبير للدجاج اخوتي، بالخصوص يعني الفيروسات والتسممات الفطريه وبزاف بزاف ديال الحوايج. وهاد الوقيته اللي حنا فيها دابا راه يعني الامراض كثيره دابا، يعني الوقايه ضروري. والقرنفل راكم عارفين هو محارب للفيروسات وطارد لتسمم الجسم ديال الطائر. والليمون الحامض هو يا فيتامين سي، وهو يعني حتى هو كنعطيه في بلاصه ديال الخل، في بلاصه مضاد السموم. الا ما كانوش هادو بجوج كنعوضوهم بالليمون الحامض. يعني هذه راه هي خلطه متكامله، وانا ما كنستغناش عليها الدجاج ديالي على الاقل جوج المرات في السيمانه، وبالخصوص في البرد. دابا ملي كيبدا كيبرد الحال راه ضروري منها هنايا كندير كلشي. هذاك شوف غنكبوا ليه هنا، وراني معطشه الدجاج ما عطيتوش كاع الماء. ودابا غادي نخرجهم باش يشربوا ويستافدوا من هذه الوصفه ان شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله. راه باقي وقت البيض، هذا النهار مع كاين البرد ما حليتش كاع على الدجاج. بسم الله بسم الله. كما كتشوفوا راه غنمشيو ديريكت لعند الماء. بسم الله ما شاء الله. هانتوما قلتلكم راني معطشاهم، ما عطيتهمش كاع يشربوا باش يستافدوا من هذا الماء هذا. الله يبارك لنا فيهم اخوتي.